السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جبت لكم فيديو راسكم يحبس. واش قال هذا ارزقي قبل الماتش تاع المروك وبعد الماتش تاع المروك، وكي خسر في من لصق الخسارة هذه، يعني كي خسر هو ما قالش يا خوتي انا اللي خسرت، وشكون اللي خسروا هذا؟ سمعوها معايا هذا الفيديو. بصح راني جبت لك مانانوك هو اللي يرد عليك وعمي عثمان عريوات. يلا شاهد السي ارزقي الاخير تشوف الرد، راه كل كلمة حطيتها لك في بلاصة. Bon، الهدف الاول، السؤال الاول، صراحة كان الهدف تغيير مانيش هنا، وانا مدرب اللي موالف بالتحديات، والتحدي تاعي jamais نغيره، والهدف تاعي jamais يتغير، وباذن الله تعالى نروحوا للمونديال. هذا الوعد اللي نمدو للشعب الجزائري، باذن الله تعالى نروح، واني نوزن مليح كلامي، مانيش نهضر في الهواء. ان شاء الله بربي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. صحيح ان اولا نهنئ الفريق المغربي على هذا التاهل، وصحيح ان النتيجة نوعا ما كانت ثقيله، وهذا هو كره قدم، كي تدير اخطاء. صالحين ديوان صالحين على ربي والوالدين. اخطاء يعني في هذا المستوى لا تغتفر، يعني تخلصها كاش، وهذا هو صرا حنايا. كانت بداية تاعنا كانت منظمه، الهدف هذاك اللي تلقيناه، الهدف الاول نوعا ما ما جاش في وقته، جا يعني جا في وين كان حنا بدينا نحكموا اللعب، بدينا نتحكموا في المباراة عن طريق خطأ فردي، وهذا هو كرة قدم، راهم لاعبين أشبال. داير نشكر اللاعبين تاعنا كامل على المجهودات اللي داروها، لعبوا ما خيبوش ولا في المجهود. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشف، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. انا الشيء الوحيد يعني نتحسر فيه هذا الجمهور الكريم اللي جا نطلب منه صراحة، نتاسف كثير، يعني ما كنا حابين نفرحوه ولا حابين نفرحوه ونخرجوه فرحان. ما كان حتى واحد في مكاني يتمنى خسارة كيما هذه. لعبنا ند درنا اللي علينا، اللاعبين داروا اللي عليهم، حنا كطاقم فني ولا طاقم طبي ولا طاقم اداري. عندي دخان شعره والاخر يتكيف في بعره والسيجاره عليه السهرة، قالوا احنا خاطيين. ولا كل طواقم اللي معايا داروا اللي عليهم، ما بخلوش، خدموا. كذلك même المديرية الفنية وقفت معنا ند للند، مؤخرا صراحة داروا اللي عليهم، والحمد لله، الحمد لله، هذا هو قضاء وقدر، انا نتحمل المسؤولية. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذا الناس الفالسين. مسؤولية تاع الاخفاق، واللاعبين داروا اللي عليهم، وش نقول لك، هذه النتيجة وهذه هي الحقيقة، هذه حقيقة لازم نعاودوا نقولوا لها. رحنا la mairie شفناها ورانا حرنا في يماها، مول القيشه يطح ماها ساعة وحنا واقفين. نقولوا لها ونعملوا وخلنا من الهضرة وتصفية حسابات، حنا هذا الاخفاق ماهوش اخفاقي، هو اخفاق تاع الكره الجزائرية. لا في هذه والله ما نسكت لك الحاج، في هذه انا ما نسكت لكش. هنايا تبين باللي انت مدرب ضعيف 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 في كلش، ضعيف حتى في الشخصية نتاعك. اسمعوا معايا واش قال هنا. حسابات حنا هذا الاخفاق ماهوش اخفاقي، هو اخفاق تاع الكره الجزائرية. لا لا، اخفاق نتاعك انت، وكان تعود راجل راك démissionner تخرج لانك خسرت ب 3-0، والنتيجة خسرتها مع المروك، وبهدلتنا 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 تاع الصح كاع. Normalement كون جيت الراس راك démissionnit، ماكش لاصق في الكرسي كيما راك لاصق فيه دروك، ماكش entraîneur، اسمح لنا. لازم نتعلموا من الدروس ونعملوا باش نحبوا باش نهضوا بالكرة الجزائرية. لازم ما نحصلوش في فلان ولا في فلان ولا في فلان. يا ودي بال niveau تاعك ما راح تنوض الكره الجزائرية مالو، خلونا نريحوا، ماناش حابين نحكوا حكايات هذيك، خلونا نريحوا يرحم والديكم، والله غير عييتونا. ويجي محضر وين يبرك الهم، هاي يبرك ما بين الكلاء والكبده. راهي منظومة كاملة، لازم نعملوا عليها ونتعاونوا عليها كامل باش نعاودوا ننهضوا بالكرة تاعنا، وهذه الحقيقة، حقيقة اللي لازم تقبل، لازم نقبلوها باش نقدروا نوقفوا في المستقبل ان شاء الله. يا فاقوا، شكون اللي قال فاقوا هذا؟ فاقوا بيك على والديك خماج واحد. كيف فاق الراي يدور في الصو شوف.